أنا محمود خالد، والنهاردة هنحل الأسئلة اللي على موقع جمال تك على كورس السي. تعالوا ندخل على موقع جمال تك مع بعض. جمال تك، ندخل على الموقع كورسز سي بروجرامينج listen to. حل سؤال رقم 7. احنا ممكن نحل أكتر من سؤال، بس خلينا في أول واحد كده، رقم 7. نحل السؤال ده على موقع ريبل. تعالوا ندخل على موقع ريبل. ندخل على ريبل اللي عملناها آخر مرة. خلينا نمسح السؤال ده، نكتب السؤال الجديد. برنامج يسجل 3 أرقام ويتبع مجموع كل رقمين في سطر منفصل. تمام، احنا عايزين نسجل 3 أرقام ويتبع مجموع كل رقمين في سطر منفصل. أول حاجة خلينا نمسك السؤال حتة حتة كده ونفصله، نشوف هو عايز ايه. السؤال بيقول عايزين نسجل 3 أرقام ويتبع مجموع كل رقمين في سطر منفصل. احنا علشان نسجل 3 أرقام محتاجين 3 متغيرات، كل متغير هيساوي قيمة. فنحجز أول حاجة 3 متغيرات int c equal 1 كوما cc بلاش cc d equal 2 كوما w equal 3. كنت خليه 4 سيميكون. احنا حجزنا 3 متغيرات من نوع int، كل متغير بيساوي قيمة مختلفة. عايزين نطبع كل رقمين مع بعض، مجموع أول رقمين في سطر وحدي، هيبقى عندنا رقم 1 ده عايزينه في سطر وحدي. احنا الأول عايزين نجيب مجموع أول رقمين. احنا عرفنا ان احنا ممكن نستخدم اكتر من طريقة ان احنا نحجز متغير بيساوي مجموع القيم اللي احنا عايزينها، او نكتب المجموع نفسه او المعادلة نفسها في امر برنت اف. وعرفنا ان امر برنت اف مش كويس او مش احسن حاجة ان احنا نكتب الامر الجمع فيه او معادلة الحسابية اللي هنكتبها في امر برنت اف. فبنستخدم متغير نسجل جواه المعادلة. فهنعمل كده دلوقتي ان احنا هنسجل متغير نوع int هنسميه زد. الزد ده بيساوي ايه؟ بيساوي c بلس d سيميكون. كده هنتبقى عندنا متغير واحد اسمه w ده بيساوي 4. عايزين نطبع ده في سطر وحدي ومجموع دول في سطر وحدي. احنا مش محتاجين ان احنا نعمل متغير كامل، لان اللي بقى عندنا هو متغير واحد جواه قيمة 4. فنستخدم امر برنت اف عشان نطبع القيم دي. نكتب برسنتج دي. هنطبع اول حاجة الزد.
علشان نطبع الرقم ده على سطر وحديه والرقم التاني على سطر وحديه بنستخدم ايه؟ بنستخدم باك سلاش ان علشان يطبع الرقم ده وبعدين ينزل سطر. نيجي تحت هنا نكتب برنت اف كمان برسنتج دي نطبع دبليو. كده احنا المفروض الكود النتيجة عندنا تطلع ايه؟ عملنا متغير اسمه سي ده بيساوي 1، متغير كمان اسمه دي بيساوي 2، متغير اسمه دبليو بيساوي 4. احنا عايزين نطبع كل مجموع قيمتين مع بعض على سطر منفصل، فاحنا عشان عندنا 3 متغيرات فاحنا محتاجين نسجل مجموع أول قيمتين مع بعض على سطر والقيمة التالتة على سطر وحدي. فحجزنا متغير كمان اسمه زد ده بيساوي حاصل جمع السي زائد الدي. إذا الدي والسي عندنا حاصل جمعهم جوه الزد، واستخدمنا أمر برنت اف علشان نطبع القيمة اللي جوه الزد، كتبنا باك سلاش ان. الباك سلاش ان دي معناها ان هو هيطبع وينزل سطر، هيخلص الامر ده وبعدين ينزل سطر. لما ينزل سطر تحت هيطبع القيمة اللي جوه الدبليو. المفروض عندنا هنا يطبع 1 بلس 2 يطبع 3 وينزل سطر ويطبع 4. تعالوا نجرب الكود. فعلا طبع 3 تحتيه رقم 4. ده كان الحل بتاعي. لو عندك حل مختلف أو عندك مشكلة أو عندك سؤال ممكن تسيبه في الكومنت.